عراقي افتخر في جنسيتي، اغني عن بلادي، بلادي راحت بيد اشباح، اشباح قلوبها حجر. خلونا اطلع جروحي وانا اشكيلكم عن آهاتي، من كثر همي والقهر عيوني خاوت السهر. تايه بالغربة وحيدان بعيد عن العراق، غرقان ببحر اسود، بحر الغربة مليان الم. قلبي تاكله جمرة الحسرة لما لبلادي يشتاق. ليش شوارع العراق صارت متعطرة بالدم؟ ليش باقي الدول مرتاحين واحنا متعذبين؟ ليش الكل بوطنها واحنا متغربين؟ ليش الكل ايد وحده وبس احنا متفرقين؟ الى متى، الى متى نظل تايهين؟ ملينا، تعذبنا، تغربنا، تأذينا، تالي منو بالنهاية اجه وحس بينا؟ ناس تقتل بعضها وناس تجي تشمت بينا. ليش هيجي صار بينا؟ قل لي ليش هيجي صار بينا؟ شوكت تصحى هذه الناس وتجي اللحظة تصحينا؟ قل لي كم ام عراقية خدها احترق من الدمعة، كم طفل عراقي انحرم من كلمة الابوة، كم عراقي انظلم ونداس وانحرم من الفرحة. ليش ضاع بهذا الزمن مبدأ الأخوة؟ ليش الجثث صارت أكثر من الحجر بالشوارع؟ ليش صارت كلمة الشعب ماضي وهي مضارع؟ ليش العراقي عايش هسه ينذل يتألم، ما بيده أي شي، متمسك بكرامته وعايش غصب هذا الواقع. وين العراق قبل هالاسم كان يهز الدول؟ ليش هسه كل شي اختلف وانكتب علينا الذل؟ ليش كنا قبل ببلادنا معززين؟